القصة عندما ينافق الإنسان نفسه. عندما ينافق الإنسان نفسه. إمتى ينافق الإنسان نفسه؟ هقول لك دلوقتي. لأن اللي حصل مصيبة وكارثة اتغرز فيها، ودلوقتي بينافق نفسه وعاوز يعمل فيها الشريف العفيف. إيه القصة وإيه الحكاية؟ نصلي على أشرف الخلق أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بتبدأ قصتنا بسامح، عنده 46 سنة، متزوج إنسانة فاضلة، وعنده 3 أولاد، ولدين وبنت. طبعا دنيته ماشية وساكن في بيت يعني شقة أو عمارة سكنية ساكن فيها، وليه جيران، والحالة الطبيعية ماشية بيه. إلا إنه بدأ يلاحظ أن هناك بعض النظرات المتبادلة الغير طبيعية بين جاره من ناحية وجارته الأخرى في الشقة المجاورة ليه من ناحية تانية. يعمل إيه بقى؟ يخلي نفسه في حاله ويقول يا عم كبر دماغك الله يسهل لعبيده، ويعني يعف نفسه من اي حاجه. لا، ازاي بقى؟ لا، ده انا انه الفسق والفجور. لابد ان اتابع هذه الواقعه واشوف نهايتها ايه، واشوف هل هي نظرات بريئه ولا نظرات متعاصه. وبالفعل بدأ يتتبع خطواتهم، بدأ يراقبها ويراقب جاره. بدأ إلا إنه وصل إنه اكتشف إن جاره بيدخل عند جارته في عدم وجود زوجها. جارته اللي هي مش مخلفة، متزوجة فقط، وزوجها بيروح الله يعينه على شغله الصبح وبيرجع آخر النهار، والبيه بيجي على الظهرية كده بيدخل الشقة عند جارته. هو بقى اكتشف الفاجعة الكبرى، اكتشف المصيبة. خلاص بقى هيروح عاوز يغير، من رأى منكم منكرا فليغيره. راح رايح على هذه السيدة، بدأ يتقرب منها، بدأ يتودد ليها. وبالتالي طبيعي جدا اللي زي دول هيبادلوك نفس الاهتمام ونفس التقرب. إلى إنه جه في مرة واحدة وراح مفاجئها، قال لها أنا عارف اللي بينك وما بين فلان، شفته كذا مرة داخل عندك، شفته بيعمل حاجات، شفتكوا وانتوا بتبصوا على بعض، شفتكوا وانتوا نازلين من على السلم عملتوا مع بعض كذا وكذا وكذا وكذا. وصرح ان هو فعلا مراقبهم ومن فترة طويلة. كان رد فعل هذه الزوجة ربنا يهديها ان هي قالت له طب انت عايز ايه؟ وكانت هذه الصدمة اللي كانت صدمة لي انا بالنسبة لي. انا توقعت هيقول لها لا، ما ينفعش اللي انتوا بتعملوه، هذا كبيرة من الكبائر، وده فسق وفجور، لازم تحافظ على جوزك. لا، ما عملش كده. قال لها بقول لك ايه، انا عارف كل حاجة وهقول لجوزك. قالت له يا عم طب انت عايز ايه؟ قال لها فيها لخ فيها. قالت له نعم. قال لها فيها لخ فيها، شوف انت بتعملي معاه ايه وتعملي معايا زيه. وبالفعل قالت له خلاص ماشي، يبقى انا ارتب جدولكم، انت يوم والجار التاني يوم. وبالفعل بيقول انا وافقت وبدأت ادخل عندها الشقة وبدأت اعمل كل حاجة محرمة معاها، في الوقت اللي انا عارف ان جاري التاني بيجي لها برضه. انا بروح وجاري بيروح. طيب انت عايز ايه يا عم؟ انت بقى ده اللي انت كنت عايز الفصيح، اللي كنت عايز تحل القصة ومن رأى منكم منكرا. رحت دلوقتي قلت لها فيها لا فيها ودخلت ومارست الزنا الحرام اللي من الكبائر. قال ما انا بعد فترة بقى وبتاع، فانا بصراحة ضميري أنبني وتعبت وخفت كده ماشي في سكة غلط، وانا ضميري صحي ولازم ارجع للصواب. طب تمام، الحمد لله رب العالمين. ارجع وتوب لربنا سبحانه وتعالى، وربنا بيغفر الذنوب جميعا إلا أن يشرك به. حاول تتقرب لربنا توبة وتوب توبة نصوحة، وربنا يكرمك ويصلح لك الحال. إلا إن كان سؤاله غريب جدا. إيه السؤال؟ بيقول لي يا ترى أقول لجوزها ولا لأ، على أساس إن أنا أمنع منكر. وبدأت أهددها وقلت لها أنا هقول لجوزك
يا اما توقفي اللي بتعمليه ده مع جارك، لان انا خلاص مش هكمل معاكي. يا توقفي انت كمان مع جارك، يا اما هقول لجوزك. ردت هي قالت له لا، انت مش عايز تيجي تاني انت حر، ده حاجه ترجع لك، لكن العلاقه التانيه انت مالكش دعوه بيها. انا بقى اعمل ما اعملش، اروح ما اجيش، انت مالكش علاقه. قال لها خلاص هقول لجوزك لو ما وقفتيش. هو بيسال بقى البيه المحترم، بيقول يا ترى انا ضميري مأنبني، يا ترى اقول لجوزها ولا ما اقولوش؟ علشان بس يعني من باب ان الواحد يريح ضميره، فانا عايز اقول لجوزها. ولا ايه رايك يا ابو زياد؟ عايز ارد عليك في كلمتين بساط. لو انت عايز تروح تقول لجوزها انا معاك، بس هل عندك الجراءة انك تقول له ان انت كمان عملت كل حاجة معاها؟ يعني هتقدر تقول له انا خايف عليك وعايز مصلحتك وبنبهك، بس انا عملت انا كمان زي ما هو بيعمل مع زوجتك انا كمان بعمل مع زوجتك؟ تقدر تقول له كده؟ عندك الجراءة؟ قال لي لا، ما انا هقول له بقى خد بالك من مراتك وبتاع. انت مالك؟ انت مالك؟ وانت فاهم اللي انت بتعمله ده انك كده بترضي ضميرك؟ انت انسان منافق، ولو انك تزعل من كلامي، انت انسان منافق. انت انسان دخلت وتتبعت عورات الناس، وربنا سبحانه وتعالى قال ولا تتبعوا عورات الناس. وحتى لو شفت حاجة زي كده فربنا امرنا بالستر. استر. مش من رأى منكم منكرا، يعني ما غيره، بس غيره ان انا انبه ده وانبه ده واقول اللي انت بتعمله غلط، انا عرفت كذا، وتقول لها انا اللي انا عرفته غلط رغم ان انت مالكش دعوه، ولكن ده اللي كان ممكن يقبل منك. ولكن فيها لخفيها وتروح تدوق، يبقى انت من الاول ما يعني لما بدات تراقبهم ما بداتش تراقبهم انك تمنع منكر، انت بدات تراقبهم عشان تعمل زيه. فانت انسان نافقت نفسك. ولذلك في اول الحلقه بقول لك الانسان الذي نافق نفسه. ودلوقتي جاي بتقول اقول لجوزها ولا ما اقولش؟ لا طبعا ما تقولش لجوزها. خليك في حالك انت وفي مصيبتك انت. خليك في البلوى السوداء اللي غرست نفسك فيها. توب الاول لربنا، خلي ربنا يقبل توبتك، وبعد كده بفكر في غيرك. هي قالت لك مالكش دعوه، انا مني الجار، دي حياتي ودي دنيتي، ماليش دعوه، عايز تيجي اهلا وسهلا، مش عايز انت حر. خليك في حالك. استر، لا تقول لي يمين ولا تقول لي شمال. هم هيجي لهم وقت وستر ربنا هيتكشف من عليهم، وهيتفقسوا وهيتمسكوا. انت احمد ربنا ان ستر ربنا ما اتكشفش من عليك، وكنت فضيحه للي رايح واللي جاي. ارجع وتوب وصلي لربنا انه يغفر لك الكبيره الزنا اللي انت عملته معاها، وانت بتقول عندك زوجه فاضله وعندك 3 اولاد. يعني انت مش عارف حاجه اسمها كما تدين تدان؟ مش شايف ان ممكن اللي انت عملته ده يحصل عندك في بيتك، ان كان في زوجتك ولا في بنتك؟ ما فكرتش خالص في كده؟ بدأتها بالنفاق، انا قلت عشان امنع. لا، انت ما كنتش عشان تمنع، انت كنت عشان تبقى زيه، تعمل الحاجه اللي القرف اللي كلكم او اللي بعض اللي اشكالكم بيبقوا ماشيين وراه. ابدا ابدا ما كنتش هدفك تغيير المنكر. معلش انك هتزعل من كلامي، انت منافق. انت عملت اللي الشيطان ما يعملوش. انت تتبعت عورات الناس، او رقم 1. رقم 2، خدت مزاجك، وبعد انا بقول لك بصراحه خدت مزاجك، وبعد ما خدت مزاجك جاي دلوقتي تقول انا زهقت، فانت استكفيت، فخلاص بقى بدل انا مش هعمل يبقى غيري ما يعملش. لا، مالكش دعوه بحد. ده رايي، ده رايي. مالكش دعوه بحد، وسيبهم الله يصلح حالهم، وادعي لهم بالهدايه، وادعي لنفسك وصلي ربنا يغفر لك اللي انت عملته، وبعد كده ابقى شوف غيرك، خليك انت في حالك. ربنا سبحانه وتعالى لما يعني خلاص بيجي بالاخر ستره بينكشف عليهم. ستره بينكشف عليهم. يا راجل ده بيعملوا المصيبه وبيعملوا الفاجعه اللي تغضب ربنا وبيقولوا الحمد لله اتسترت. بيحمد ربنا ان الفجور اللي غضب بيه ربنا اتستر. بس ومع ذلك بيجي وقت وستر ربنا او ستر ربنا بيتكشف من عليهم. فمالكش دعوه، ده رايي، مالكش دعوه بالقصه خالص. خليك في حالك،
خلي ربنا يقبل توبتك الاول، وبعد كده انت هتتعرف القصه. واحمد ربنا انك ما اتكشفتش، او ستر ربنا اترفع عنك في الوقت اللي انت كنت بتمارس هذا الفسق والفجور مع هذه السيده. وادعي لهم بالهدايه. انت بتقول لي انا ضميري مأنبني وكنت عايز اقول لجوزها وكان، لا، حط لسانك يا باشا جوه بقك وخليك في حالك. جوزها هيعرف، جوزها ربنا هيهديه وهيعرف. وتوب انت لربنا من الكبائر اللي انت او الكبيره اللي انت عملتها، توب منها وخلي ربنا الاول، تضرع لله على ربنا يتقبل توبتك ومالكش دعوه بغيرك. ده كان رايي. هنتظر راي الساده المتابعين، تابع الحلقه وتابع الكومنتات اللي عليها. اكيد المتابعين المحترمين بتوعنا هيدوه برضه، لعل وعسى ممكن يكون حد تاني ليه راي تاني ممكن انت تقتنع بيه لو انت مش مقتنع برايي. دي كانت قصتنا النهارده. انت